وانا نقول لها هي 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 شو الفم ديال قطر. قالت لي هاي جمع راسك ولا نصيفطك تحرش. بزاف بغيت نعرف هذا التحرش كي داير، هذا القانون اللي داروا بس بس 5 سنين، ولا قلتي لوحده تشد ولا شنو؟ لا دابا لا كنتي واقف على شي وحده، لا كنتي واقف على شي وحده وقف عليك البوليس، عا لي كان كريسي احسن 3 شهور احسن من 5 سنين. لا راه بصح الدريات، ودابا الدريات اللي غيخرجوا فينا هما اللي غنتحرشوا بهم حنا. الا بانت لك وحده غادا خارجه عارفه غادا تشارجي الموديم، لا ديك النهار وحده خارجه مع 6 العشية غادا للسيبير، قالت لها امها فين غادا؟ قالت لها كالعادة غادا للسيبير، باها ضاربه السخانه، قال لها هاد السيبير ما بغاش يدير عقله ويجي يخطبو. لا دابا الزواج، دابا اصلا الزواج مشى مع مواليه، الزواج مشى مثلا الزواج ملي كان بالفاتحة، وتا الفاتحة ما كانوش حافظينها، كتسمع في الاخر امين. الزواج مشى. دابا راه مثلا ولا دابا الزواج زوين، الزواج ديال بكري اش كتسمع؟ شو الهضرة كي دايرة؟ كيدخل الراجل كتقول لي اضرب الساقطه وعادك تحفط على الدري راه قدام الباب وراه الخبز في الطبق. هذه راه ماشي مراة، راه قايد. لا بصح لا الزواج مشى مع مواليه، دابا راه مبقى والو. قال لك حقه تحرش، فين نتحرشوا؟ التحرش راه كاين في الفيسبوك، كيتزوجوا مع 12 ويطلقوا في العشية.